واش الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اللي ما تعرفنيش مرحبا بكم في لاشين. سميتي عمر. اليوم معنا ان فيكول هو اونودي اس كيو 7. المهم الدراري هذه سي اون اودي اس كيو 7. هذه سي ان 4 لتر توربو، فيها 435 شورو و 570 نيوتن متر دو كوب. المهم هانتوما كيما كتشوفوا هنايا كاين هاد لي فو فول لاد، هادو ماتريكس لاد. هنايا عندنا هاد لا كالوندر فيها هاد لا كاميرا 360 وفيها هاد لو كابتور هنا، هاد لو كابتور انفراروج. وهنا بيان سور هاد الانسكريبسيون اس كيو 7 باش يفرح باش يفكرك بان عندك ان فيكول سبورتيف. بيان سور هادو غتسولوني شنو هما، هادو ديال ريغولاتور ادابتاتيف ديال لين اسيست. شوفي هاد لي جونط هادو كيفاش، هادو سي سون دي جونط، هادو دي جونط 22 بوس ملتي برانش، فيهم هاد لو ديسك اون اسيي. دوماج ما فيهمش كاربون سيراميك حيتاش هادو ودي راه معروفه بهم دغيا تيموتو، سورتو في هاد لو بوا هذا ديال 2 طن 4. هادي 2 طن 4 ازيد. صعيب باش يدومو. هانتوما الدراري شوفوا هنايا هاد الانسكريبسيون في 8 هاهي، وهادي فيها الباك، وهادي فيها هاد الباك نوار، هادي كل هادي كرومي. هنايا فيها هاد لي بار اون الومنيوم نوار مات، هادي حيتاش قلت لكم فيها الباك نوار. شوف معايا هنايا لتحت كاينه هاد لا بلاك هادي فيها لانسكريبسيون كواترو غرافي. هانتوما الدراري غندوزو دابا للانتيريور. ديجا الباب ديالها ثقيل بزاف. هنايا كاين كوير نوار، هنا كاين كوير روج بيان ايتوندو. هنايا كاين هاد لانسكريبسيون اودي اكسكلوزيف اون الومنيوم. هنا تيفكرك بان هاد لا فواتور الي بيرسوناليزي. هنايا هاد الطوموبيل هادي فيها هاد الباك كربون، هو هذا فول كربون دوريجين. فيها هنايا هاد الالومنيوم بروسي، وفيها هاد لي سياج ميموار هما. هنايا كاين هاد لي زوفرتور دو فينيتر اون الومنيوم، وفيها لي ريترو رابطابل ولي ريترو دي جيفرون. هنايا كاين هاد لو كوير هذا نوار سور بيكور روج، وهنا بلاستيك بيان سور، هنا بلاستيك. هنايا كاين لوفرتور دو كور حيتاش فيها ان كور اوتوماتيك. وهنايا فيها هاد لا سونو بوز. ندوزو دابا للانتيريور. ديزولي صعيب. هانتوما الدراري ها هو الانتيريور ديال الطوموبيل. هنايا عندنا هاد لي لوميير دامبيونس، ها هما نسيت ما وريتكمش، ها هما كاينين حتى في الباب هنا تيشعلوا بالحمر. هانتوما هنايا كيما قلت لكم فيها الباك كربون، ها هو واصل حتى لهنا. وهنايا فيها هاد لي فو اوتوماتيك. هنايا كيف ما كتشوفوا فيها هاد لو فيرتوال كوكبيت هذا ديال لي ديرنيير جينيراسيون. فيها هاد الفولون هذا، هاد لو فولون فول كوير سور بيكور روج، وفيها سي ان فولون مي بلا ها هو. وهنا لتحت كاين لانسكريبسيون روج، وهنا كاين هاد لانسكريبسيون اس كيو 7. هاد لي فولون ديال لي ديرنيير جينيراسيون تيكون مربع، هذا هو اللي قلت لكم هذيك النهار ديال الاودي مربع. هنايا كاين هاد لو طابلو دو بور كوير فول كوير. وهنايا كاين هذاك الهيد اوب ديسبلاي تيبين لك لا فيتاس باش غادي هنايا في الباربريز.
كما كتشوفوا هنايا هاد الطوموبيل هادي ناضيه بزاف. كنحاولوا نيغوسيو باش نصوروه. هاي تقدروا تعرفوا. شفتوا هاد الدراري؟ هاي تقدروا تعرفوا. بون خلينا دابا في الاسكوسات. هنايا لي فولون فيه هاد لي باليت هادو اون بلاستيك. نورمالمون بالنسبه لهاد لو فييكول هذا كان خصهم يكونوا اون الومنيوم. هانتوما هيثم تيقلب. هنايا عندنا واحد ليكرون تيخرج. انا ملي غنجيب الكونتاكت ونديماري لكم لا فواتور نوريكم كاع دوك لي ديتاي اللي ما باينينش. هنايا فيها هاد الكيلوس جو. هنايا فيها هاد لو باك كاربون هو واصل حتى لا كونسول سونترال. هنايا فيها كاع هاد لي بوطون هادو باش تعرفوها بان سي اون فواتور كي توت اوبسيون فول اوبسيون. هنا كاين دغاي سيليكت باش تختار لي مود ديناميك كونفور ايكونوميك. هنايا كاين او اس بي اوف باش ديزاكتيفي لو اس بي. هنايا ديزاكتيفاسيون ديال ستارت اند ستوب بيان سور. هذا ديال الديتريس. هذا ديال الباركينغ اوتوماتيك. هذا ديال البارك بيلوت باش تاكتيفي وديزاكتيفي. هذا الريغولاتور ديال الهبطه. الا كنتي غادي في شي هبطه كتاكتيفيه تتولي الطوموبيل غادا على حساب الهبطه كي دايره واش غاد واش. وهذا باش تطلع وتهبط ليكرون. هاد ليكرون هذا اللي مخبي هنا. وهنايا عندنا هاد لانسكريبسيون كواترو باش تعرفوا بان هاد الطوموبيل الي 4 رو موتريس. وشوفوا الدراري هنايا هاد الكربون هذا حتى لين واصل. ها هو غادي حتى لا كونسول سونترال كامله. وواصل الباب هنايا الباب باساجي. بون نرجعوا لفين كنا. هنايا عندنا اون كليم كي ديجيتال. هنا كاين ان ايكران وهنايا تيبان لي دوغري اللي داير. هنا كاين هاد لو سياج شوفون سياج فونتيلي. سياج شوفون سياج فونتيلي. هنايا عندنا واحد فيد بوش هنايا كدير فيه الصرف ولا شي حاجه. وهنايا عندنا هاد لاليم سيغار 12 فولت. هنايا عندنا هاد لو بافي تاكتيل ديال هاد ليكرون اللي وريتكم تيطلع فيه. هنا بور لي ستاسيون راديو. هنا بور لو منو ديالو. وهنايا عندنا لو جي بي اس. هنا لا راديو. هنا ميديا تليفون. وهاد لا موليت بور نافيغي في هذاك ليكرون. هنايا عندنا اون بواط ا فيتاس ان بومو دو فيتاس فول كوير. هنايا عندنا سور بيكور روج. وهادي سي اون استرونيك 8 رابور. هادي نقولها ونعاودها من احسن لي بواط كاينين في لو مارشي دابا ديال لوطوموبيل. هنايا عندنا هاد لي بورت غوبلي دو بورت غوبلي. هنايا عندنا هاد لي فران مان الكتريك. وهنا عندنا لوطو هولد. هنا عندنا هاد الفيد بوش. هنايا هاد لاكودوار سونترال بيان سور فيه حتى هو هاد الفيد بوش. وهنا كاين دو بوز يو اس بي واحد لوكسيليير. بيان سور هاد لاكودوار فول كوير سور بيكور روج. وفيه الجناب اون روج سور بيكور روج. ها هما الجناب روج سور بيكور روج. وبيان سور هنا كتبقى نفس الحاجه في الكوتي باساجي. شوفوا هنايا هاد لا فونتيلاسيون هادي كامله شاده فونتيلاسيون. هانتوما الدراري ندوزو اللور. هنا بيان سور نفس لا غارنيتور دو بورت. وهنايا كاين هاد لورونجمون هنايا بيان سور. غادي الكربون غادي حتى اللور. ها هو هنايا كاين هاد لو سياج هذا لاصق فيه هاد ليكرون اندرويد. هذا اوريجينال اودي فيه واحد لا كاميرا هنايا. هنايا عندنا هاد لي سياج هادو فول كوير. هنايا عندنا الكوير ماتلاسي. كوير ماتلاسي سور بيكو روج. هنايا عندنا هاد الكودوار سونترال فيه هاد البورت غوبلي. ها هو تيخرج هكا. وهنا كاين هذيك لا هنا ما كايناش هذيك لا تراباسكي باش تشوف في الكوفر. نطلعوا اللور نشوفوا شنو كاين. هنايا عندنا هاد لا كليم هادي حتى هي ديجيتال. هنا كاين واحد ليكرون. وهنايا تيشعل شحال من دوغري داير في لا كليم. اذا هاد الطوموبيل هادي فيها لا كليم كوادريزون. فيها جوج القدام وفيها جوج اللور. هادو حتى كل واحد تيتحكم في الدوغري ديالو في لا طومبيراتور ديالو. ندوزو دابا لهاد الكوفر هذا. هنايا عندنا هاد لي زيشابمون هادو حيتاش فيها الباك نوار. عندنا هاد لي زيشابمون
en noir, l'embout ديالهم en noir, فيها 4 sorties d'échappement. حتى هادي سي اون اس كي 7 ديزل. الكوفر هانتوما الدراري، هو يديماري ليكم. سير سمعوا هاد الصويت هذا ديال الفي 8. صويت هو الفي 8 لا مقارنه له، هو من احسن لي موتور اللي تعجبوني انايا. سمعوا هاد الصويت هذا لي شابمون دوريجين، ما فيها حتى شي حاجه. وهادي راه ديزل، هادي راه ديزل فيها هاد الصويت هذا بحال هكا. بون هانتوما هاد لا سيناتور لومينوز. ندوزو للداخل نشوفو الالكترونيك. هانتوما الدراري، احنا عندنا الالكترونيك اون فيت، عندنا الطوموبيل كامله. هانتوما الفيرتوال كوكبيت فيها هاد لي فيو بحال هكا، هاد لي فيو سبور اس كي 7. هاد لا فيو هنايا نورمالمون تيكون جي بي اس هنايا، وهنايا هو هاد ليكرون هذا طلعناه. فوالا هنايا هاد لو سيليكتور دو مود كاين ليفت، هذا باش الطوموبيل طلع وتهبط على حسب لي مود كوندويت. كاين هاد لو مود اول رود ديال الجبال وديال الثلج. كاين هاد لو مود هو ايكونوميك عند اودي. هاد لو مود كونفور اوتو، وهذا ديناميك هو لو مود سبور. ها هما تسمعوا ليك لابيتي تحلو. وهنايا عندنا هاد لو مود انديفيدوال، هو لو مود اللي كتبيرسوناليزي فيه شنو بغيتي. ها هي كتبيرسوناليزي بحال هكا. الموتور ديناميك، بواط ديناميك، سسبونسيون بنوماتيك ديناميك كتكون هابطه، ديريكسيون ديناميك، سون دو موتور ديناميك، والاوتو كروز كونترول اوتوماتيك. هذا كتختار اللي بغيتي. الطوموبيل هادي راه واعره بزاف، و اللي مزيان فيها هو الي فول اوبسيون. نسيت ما وريتكمش هنايا كاين هاد لوبسيون، هادي هي ديال هذاك لو كابتور انفراروج اللي وريتكم. ها هو يقدر يبان ليا هنا assistant de vision non disponible actuellement. Vous pouvez allumer les feux. هما حنا نشعلو الضوء غنخدموه. هذا هو لو كابتور انفراروج. ها هو كتبان هاد الطوموبيل هنايا. هادي في الليل الا كان لوطوغوت مظلمه ولا شي حاجه تيبين لك احسن، شنو قدام. انا شعلت لي فو اوتوماتيكمون. غنوريكم لا سيناتور لومينوز. فوالا الدراري، هادو راه لي فو ماتريكس فولاد ادابتاتيف. شتي كي دايره الدراري، واعره بزاف. غنوريكم الموتور دابا، صبر نحلوه. هانتوما الدراري، ها هو الفي 8 8 سيلندر توربو 4 لتر. شوفوا هاد لي زادميسيون كي دايرين، لي زادميسيون داف. هذا هو الكالكولاتور. بيان سور هادي راه كتهز عرفتي شحال من شوف، وكيبدل لها تهز. تقدر دير كاع حتى ل 16 فوا. كتبدل لها الانتركولور، كتبدل لها لي زادميسيون هنايا، كتبدل لها كلشي. شوفوا هاد لوفر دار، هاد الفن. اودي ومرسيدس يتفنوا في الماطر ديالهم شو قداش. هانتوما الدراري، ها هي الطوموبيل اون مود كونفور. تيتسدوا ليك لابي كتولي فوتري، حتى حاجه ما كتسمع حتىش كونفور. لي سسبونسيون تيوليو بلو سوبل، تيوليو بحال اسمعوا الدراري. سير دير ديناميك،
سمعوا لي كلابي غيتحلوا دابا. هانتوما سمعتوا الفرق. سير سيري صافي بركه عليها. هانتوما الدراري كاين هاد لو توا هذا نوار فول الكونطارا، كاين هاد لو توا اوفرون بانوراميك، هادشي هذا حتى اللي واصل حتى اللور. هانتوما انا نصور لكم من برا. سير اخي هشام. تبارك عليك. شتي هانتوما الدراري ها هو الطوا تيوصل حتى اللور. غنصور لكم من اللور. هانتوما كاين نيت هاد لو طوا ست الطوا. ست مع الريدو. هانتوما شوفوا هاد لو ستور راه شاد اللور كامل حتى هذا سي ان طوا بانوراميك. الطوموبيل الدراري شي حاجه اللي مليحه. هاد لا صبر، شي حاجه اللي مليحه. شتي هنايا راه زايد لها هادي الكونسيسيونير اللي زايد لها هاد المارش بيا الكتريك. هذا نورمال تيكون في لي رونج وورك تيكون، مي دابا ولا تيتادابط لكاع لي اس يو في، تيتادابط لكاع لي اس يو في وداكشي. هنايا نسيت ما وريتكمش هاد لو سوي دو بورت، ها هو تيشعل انسكريبسيون اس كيو 7 اي سي تو. هادشي اللي كاين. فوالا الدراري ها هو لو كوفر ديالها. هادي سي اون 7 بلاص ها هما، وفيها هاد لي سياج الكتريك تيطلعوا تيهبطوا الكتريكمون. هانتوما ها هما لي بوطون ديالهم ها هما تيطلعوا هنا. حتى كاين هاد لو طابي هنايا ما يقدروش يطلعوا، غنخليوهم كيف كانوا. فوالا السياج تيجلسوا فيهم 7 البلايص. السلام عليكم، لاباس كلشي مزيان؟ وهنايا عندنا الا بغيتي تهبط وتطلع الطوموبيل من اللور. وبيان سور الدراري فيها هاد لو كوفر الكتريك. هذا لو بوطون باش تسد الكوفر، وهذا البوطون باش تسد الطوموبيل كامله. فوالا ها هو نسدو هاد الكوفر. سي بون الدراري. وهنا الدراري فين كنقول لكم سالي الفيديو ديال هاد الاس بي سي هادي اللي شي حاجه اللي هربه، شي حاجه واعره. فيها واحد لو موتور اللي واعر، زعما اللي فيها واعر. خلينا على الايطاج. المهم هنا فين كنقول لكم سالي الفيديو كانت معنا هاد الاس بي سي هادي اللي فول اوبسيون، فول اوبسيون امبورتي نوف بيان سور. عند خوتنا هنايا انتاكس اوتو. مرحبا بكم. الى خصكم شي فيكول امبورتي راه تيجيبوا من الالمان. وريتكم شفتوا لي زوبسيون، شفتوا لا غارنيتور الداخل، الكوير، كلشي راه شي حاجه اللي واعره بزاف. فول اوبسيون. بون هنا فين كنقول لكم تسالى الفيديو، خليو ابوني، خليو ابوني، لايكيو وخليو لي كومونتير، قولوا لي حتى نتوما كي جاكم الفيديو، كي جاكم الفيكول، واش شي حاجه اللي واعره ولا لا. الا كان شي حاجه اللي واعره كتبوا لي الهربه لتحت و تهلاو.